مساء الخير على كل المشاهدين. النهارده انا جاي اقول لكم طريقه جديده، برضو ما انتوا عارفين بحب من بلد كل بلد اكله، حلة الشعريه الباكستانيه بالقشطه. هنجيب علبه شعريه باكستانيه وخمس معالق سكر كبيره، ثلاث معالق زبده، ومقادير تحضير القشطه لتر حليب سائل، وخمس معالق سكر، وخمس ملاعق نشا، ومعلقه كبيره ماء زهر، وعلبه قشطه. والطريقه قدامكم على الشاشه، ما تنسونيش في اللايك واشتراك القناه. مع تحياتي روكا.